شكون قال الكاشمير كيجي غير simple؟ Non، نسي لي داك style القديم. اليوم مع هدى شيك غنشوفوا des modèles جدادين. جبت لكم بنات des modèles ديال الجلابه ديال البرد اللي كتجمع طبعا ما بين الدفء و la classe. ماشي حيت تدخل البرد نبقاو نلبسوا اي حاجة، non non non، جبت لكم la classe بنات، top، شي حاجة اللي فنه. غنشوفوا طبعا بنات des modèles ديال الجلابه ديال الكاشمير اللي غنجمع لكم فيها ما بين الخدمة ديال المعلم والطرز ديال المعلم والطرز الرباطي، وما نساوش برشمان، وطبعا الراندا حبيبه الجماهير. OK بنات، وطبعا بلوينات اللي classe وزوينين وكيجيو مع كلشي. ومازال ان شاء الله غنوجد لكم des vidéos اخرين اللي فيهم تويبات ديال البرد، طبعا ديال الموسم 2026 اللي تا هما غنجيب لكم دوك التويبات وغنخدمهم لكم في des modèles تا هما زوينين. يلا نبداو دابا la vidéo. OK بنات، اول article غنشوف معكم هو كيف ما كتشوفوا الترابي، كاشمير في الترابي. بنات انا فضلت ما بغيتش نخدمها بشي لون attirant، خدمتها بالترابي شوية مفتوح عليها. كيف ما كتشوفوا بنات قدامكم le modèle، خدمته نص طوق بالعماره، الطريسنات هابطين حتى لتحت، ولكن العقيدات بلديين غير نص طوق، وخدمناها نص طوق بالطرز ديال المعلم اللي هو دخلت فيه المخ، مخدوم ديك الاس الكبيرة، وفي الجنيبات ديالو خدمت الدولار صغيور هكا كيجي حلو، لحقاش اصلا نص طوق عامر يعني بالمخ كيجي عامر مع العقيدات بلديين. جات روعه، جات top كيف ما كتشوفوا بنات، راكم كتشوفوا قدامكم l'article جا فن وجا غزال. OK ندوزو ل deuxième article. Deuxième article بنات اللي كيبغيو ليا الاحمر، الاحمر يا بنات ما ادراك ما الاحمر. هاد اللوينه بنات في الكاشمير كيجي زوين، كيجي غزال. فضلت انني ما نخدموش كله اللون في اللون، دخلت عليه شوية ديال الباش مخدوم في الطرز وفي الطريسنات. خدمته في الطريسنات هابط الوسط حتى لتحت بالباش، نصتو خدمته بالعماره السفيفه ديال الضفيره الرقيقة، خدمته على جوج مرات double، العقيدات بلديين كيف ما كتشوفوا، وخدمته بالطرز ديال التاج هو اللي خدمة في les manches كيف ما كتشوفوا. Les manches حتى هو فيه الطريسنات مخدومين بالباج، ولكن السفيفه ديال الضفيره مخدومة في الاحمر في اللون ديال الثوب. ضروري غنخدم ال rappel ديال الاحمر باش ما تجيش الجلابه كلها مخدومة في الباج، حيت هو الاحمر ما يمكنش تخدمي كل لون مخالف عليه، ضروري خصك ديري ال rappel ديال الاحمر ديالو. حتى هو فيه القبيبات في les manches، جات top، جات روعه، جات انيقه. وما نساوش يا بنات الفتيحات اللي كتجي في الجناب، تقدري تلبسي ليا les bottes كيف ما كتشوفوا في نفس اللون، تقدري تلبسي ليا les bottes في داك الباج اللي مخدوم في اللون، يعني هذا اللون كيجي top وكيجي رائع. خدمته بالطريز نص السوق، كجات فنه وجات رائعة بنات. شوفوا لي بنات العشاق ديال ال bleu marine، ال bleu marine يا ال bleu marine في البرد، ال bleu marine في الفيلم وفي الكاشمير كيجي بواحد الاطلاله، كيجي صراحة غزال. فضلت انني نخدمو بالترابي، راكم عارفين ال bleu marine كيتخدم بالترابي كيجي فن، كيجي شي حاجة اللي واعرة. خدمته حتى هو نص طوق بالعقيدات بلديين، طريسنات نص طوق، وهبطت ليهم، هبطنا طريسنات مزرولين ما بين ال bleu marine والترابي حتى لتحت. هادي درت فيها 3 الفتيحات، درنا 2 فتيحات في الجناب وفتحه في الوسط. OK بنات، نرجعوا لنص الطوق، خدمنا بطريسنات نص الطوق. هادي خدمتها اللون في اللون، يعني مخدومة اللون واحد، ما دخلتش bleu marine، sauf que ديك الطريسنات اللي الوسط اللي دخلت فيهم ال bleu marine شوية. OK خدمنا نص الطوق بالمخ، خدمته بالمخ ودوك الاس اللي جاية هكا كبيرة، وفي الجنيبات ديالها خدمت دبانه صغيرة، دبانه صغيرة ابانات كتجي فنه، ديك الدبيبينه كتجي صغيرة كتجي فنه بحال دوك العقيدات البلديين. هاد اللون بنات راه روعه top، تقدري تلبسي ليا معاه les bottes اللي بغيتي، les foulards، يعني كيجي هذا فهمتي، هذا اللون هذا راه كيجي top، واخا ما يكونش خارج tendance، واخا ما يكونش خارج ترند، راه تقدري تلبسي ليا bleu marine. Bleu marine راه روعه. OK بنات، نمشيو لهذا الموديل هذا اللي هو نقولوا بيج. بيج هو ما بينش في la photo مزيان، هو جاي ترابي مفتوح ال beige. OK بنات، خدمناه اللون في اللون، غير هو طبعا الحرير راه ما كيجيش نفس la couleur ديال الكاشمير ديال الثوب كيف ما بغى يكون، حيت الحرير كيكون شوية ناصع على الثوب. خدمناه نص الثوق بالسفيفه نص الثوق بالعقيدات بلديين. خدمنا واحد الطريزات بنات، تشوفوا لي الطريزات اللي جايين هنايا في الجنب هابطين حتى لتحت، طريزات بلوريغات الطرز الرباطي هذاك، هابطين حتى لتحت بنات حتى الارض. ضروري درت ليها الفتيحات في الجناب. الكميمات بنات شوفوا كيفاش مخدومين بالسفيفه، جات روعه. وما تنساوش ليا la coupe بنات، راه حتى الكاشمير كيجي فيه المخزاني، راه كيجي top المخزاني في الكاشمير. غير هو الكاشمير كيف ما كنقول لكم خذوا ليا ال qualité، حيت الكاشمير الا خديتوه ماشي زوين كيجي هكا كيبان خشين، يعني واخا ديري ليه la coupe اللي درتي ما كيجيش زوين. OK بنات، ندوزو ل d'autres modèles. شوفوا لي le motard دا بنات، le motard بنات كيجي فن وكيجي غزال. خدمته طبعا بال marron اللي هو دابا خارج tendance، ال marron chocolat. خدمناها نص الثوق بالعقيدات بلديين. السفيفه اللي خدمت الضفيره الرقيقة، خدمناها بنات من الداخل، خدمت ليها السفيفه بعقيدات بلديين والتاج مخدومة بالتاج بالقبيب، وعاودنا خدمنا السفيفه على deuxième fois في نص الثوق، وخدمنا في الجنيب ديالها دبانه صغيرة. ما نسيناش الكتيفات، هاد le modèle اختلفتوا على les modèles اللي فاتوا. خدمنا الكتيفات فيهم حتى هما يا الطرز ديال المعلم اللي فيه حتى هو يا التاج، راه كيبان لكم في الصورة. وخدمت في les manches كما كتشوفوا ال rappel ديال نص الثوق، حتى هو خدمنا فيه الضفيره على جوج مرات، غير هي فرقناها. خدمنا في les manches الضفيره الاولى بالتاج والضفيره الثانية بالدبانه طبعا، وخدمنا قبيبات في الوسط هابطين حتى لتحت، قبيبات ديال الطرز ديال المعلم وسط جلابه، خدمنا فيها جوج فتيحات في الجناب وفتيحه الوسط، كتجي فنه بنات au top وكتجي روعه. نشوفوا لي هاد الموديل بنات، الفوشيا. الفوشيا يا بنات اللي بزاف ديال الناس ما كيتفكروش ليا هاد الفوشيا هذا، كينساوه ليا، ولكن راه كيجي في الشتاء كيجي خطير كيجي فن. الفوشيا فضلت انني نخدمو اللون في اللون، حيت هو اصلا يعني لون attirant بزاف. فضلت انني نخدمو اللون في اللون، هكذا غيجي احسن وافضل. خدمناه حتى هو نص الثوق بالسفيفه، العقيدات بلديين، الطرز ديال المعلم، وهابطين الطريسنات حتى لتحت بنات حتى الارض، وفيه واحد الطريزات وريدات مخدومين باليد، هادوك مخدومين باليد بنات. OK راه كيجي فن. كاينين العشاق ديال هاد الفوشي هادو، انا من العشاق ديالو حتى انا كيعجبني، وخصوصا تقدري تلبسيه ليا في البرد احسن من الصيف. هو في البرد غادي فهمتي ما غاديش يجي attirant بزاف، ماشي بحال الصيف. الصيف كيعطي واحد كيجي مجهد بزاف، فهمتوني بنات. Oui بنات، موديل ديال البرشمان اللي جبتو لكم في هذا اللون هذا اللي غزال، مع ما بين ال aubergine والفوشيا، جاي لون زوين، جاي لون غزال. مخدومة بنات كيف ما كتشوفوا بالبرشمان، عقيدات بلديين طبعا، مخدوم بالقطيب، هادوك اللي في الصدر يعني مخدوم بالقطيب، والزواق ديال البرشمان هذاك اللي كتشوفوا معايا. كيف ما كتشوفوا في les manches هذيك المرمى اللي في الكميمات مخدومة يعني حيت كاشمير ماشي مشكل الا عمرنا ليها ستر، يعني انا اختاريت هذا le modèle ديال البرشمان بالضبط باش يجيني في الكاشمير كيجي روعه وكيجي غزال. ما بغيتش نخدم الخفيف، بغيت نخدم شي حاجة اللي تكون شوية باينة، تبين ليا هاد la couleur هذا وتبين ليا الثوب كاشمير، فهمتوني بنات. كيجي غزال. وطبعا راه خدمتها حتى هي مخزنيه، باش ما يقولوش ليا شي بنات كيقول لك لا المخزني ما كيجيش في الكاشمير. كيجي ابنات، وعن تجربه وانا كنخدمو، طبعا كيجي غزال. اللوين خدمته تقريبا لون في اللون، شوية واحد شويه dégradé عليه بواحد الدرجة ولا جوج درجات، ما فتش بزاف. هاد اللوينات بنات كيف ما قلت لكم، اللون اللي سبق الفوشيا، ما كنبغيش هاد الالوان هادو نخدمهم في شي الوان اخرين، كنفضل نخدمهم في اللون ديالهم ولا في ال dégradé ديالو غير مرة ولا جوج مرات فقط، باش كيجي غزال وكيجي top وكيجي classe. بنات انا كان insister باش اي وحده، اي بنت مغربية كنبغيها تلبس ليا la classe، كنبغيها تلبس ليا الجلابه المغربيه، تلبسها ليا وهي في ال top، هي روعه. حتى الفكرة تاخذي ليا افكار زوينين. OK بنات، طبعا حتى هي خدمتها بالفتاحي، خدمناها بالفتاحي في الجناب. انا الاغلبية ديال هاد الكاشمير هذا، الجلابه ديال البرد، خدمتها الفتاحي في الجناب. كاين اللي خدمت ليه ثلاثة الفتيحات اللي هي فتحي في الجناب جوج وحده الوسط، والاغلبيه خدمت ليه جوج فتحي في الجناب. OK بنات، هي اللي اصلا خارجه دابا tendance. غادي نختم لكم بنات الكاشمير بالترابي وبالراندا، بالراندا اللي غنية على التعريف، اللي كتجي غزاله. درت ليها راندا عريضه. شحال من وحده كتقول الراندا ما كتجيش في الكاشمير، حيت زعما الكاشمير ثقيل والراندا كتجي في الثواب خفاف. لا بنات، ماشي هكاك، الراندا كتجي غزاله وكتجي فنه. كيف ما كتشوفوا خدمت الراندا العريضة بالحصيره وزوقناها بالكوزه الكبيره، كوزة وسط كوزة وسط كوزه. راه كتشوفوا معايا في الجنيبات ديال الراندا درسناها كيف ما درسنا الكميمات ديال الجلابه. كما كتشوفوا بنات حتى هي مخدومة مخزانيه، وطبعا بالفتيحات في الجناب، راه كتجي روعه وكتجي top وكتجي غزاله. OK بنات، هنا كنت ساليت معكم la collection ديال الكاشمير. كنتمنى اللي كملات معها la vidéo دير abonner، اشتراك، وتضغط على الجرس باش يوصلها اي جديد. OK بنات، ان شاء الله لقاءنا فيديوهات جداد ان شاء الله مع اثواب اخرين ديال البرد، موسم ديال البرد 2026. OK، تهلاو ليا في راسكم.